وتنقول لهم الله يشافوهم، الناس اللي ماتوا الله يرحمهم، والفاميليا ديالهم الله يصبرهم، الله يرحمهم، الله يكون معهم، ونقول كل خير ان شاء الله. اللي نقدروا نديروها. ودابا سمعنا خاصهم يحتاجوا الدم، بغينا نعاونهم فين نقدروا نعاونوا، والا كان الدم الا كان شي حاجه اكثر نعاونوا بالكثر. احنا بغينا نساعدوا المغرب، حتى حنا دخلنا عندنا البارح. الحمد لله ما وقع لنا والو، لكن بزاف الناس المغرب وقع لهم شي حاجه. الناس اللي ماتوا الله يرحمهم، الناس اللي جاتهم حاجه خايبه الله يشافيهم. حنا كندعيو معهم، وهادشي من الله في الاخر الحمد لله، ولكن ان شاء الله يكون كلشي بخير. اول حاجه الله يرحم اللي مات واللي مضروب الله يشافيه. حتى حنا عشنا هادشي هنايا وحسينا بالخطر ديال هادشي، فحنا كلاعبين ديال المنتخب الوطني الواجب ديالنا ان اول حاجه نفرحوا الشعب، وفي هاد لي زيبروف اللي كيوقعوا خصنا نوقفوا معاهم. ان شاء الله يكون الخير ما علينا الا بالصبر. والكره دابا كتولي هادشي كيولي سكوندير، كيولي ثانوي. كنحاولوا نوصلوا ميساج على الناس اللي بالاستطاعه ديالو يعاون باش ما كان، وكما قلت لك الله يشافي الجميع والله يرحم اللي ماتوا. Non, oui, c'est une situation qui est pas évidente, une épreuve difficile. Donc voilà, on fait notre devoir de citoyen en participant à la collecte de sang. Voilà, chacun peut faire un petit peu, peut amener sa pierre à l'édifice pour aider les gens qui vont être dans le besoin et qui vont avoir besoin de sang ou toute autre chose. Donc c'est important que tout le peuple soit mobilisé, et c'est important aussi nous en tant que joueurs de l'équipe nationale de montrer l'exemple et de faire le nécessaire pour aider notre pays qui est en train de souffrir actuellement. وتنظن الحمد لله على كل حال، فتنظن المغاربه هذه العاده، التضامن ديالنا كلي مع الضحايا، الناس اللي توفات الله يرحمها، الناس اللي مريضه اللي تصابت. تنظن ان شاء الله المغاربه غيوقفوا وقفه رجل واحد، وان شاء الله غيكون عندنا فرصه باش المغاربه كلهم يجيو يلتحقوا ويعطيو الدم. كل المساعدات اللي قادرين يديروا المغاربه غيضحيو بالغالي والنفيس باش يمكن لهم ينقذوا المصابين. وتنظن لي فامي ديال العائلات ديالهم تنتمنى لهم الصبر، لانه ماشي بالسهل، ونتمنى من الله انها تكون اخر الاحزان بالنسبه للشعب ديالنا. وهذا ما يزيدنا غير قوه كمغاربه، باش ان شاء الله عندنا تحديات كبيره في المستقبل، فالله تيختبرنا والحمد لله على كل حال. وشوف بعد أول حاجة on a une grande pensée pour toutes les personnes décédées. الله يرحمهم. C'est vraiment un deuil national اليوم. احنا عشناها البارح في لوتيل. بالحق لو لوندومان المغرب هو سي ان غران بيي، اي واحد كيعاون. لو مينيموم اللي كنا نقدروا نديروه هاد الصباح هضرنا مع اللعابه. اي واحد فكرني خصنا نحتو بعد الدم ديالنا ونحتو ليكزومبل باسكو اون اي كايم دي زيكزومبل. ديما كنقولها ليكيب ناسيونال elle appartient à tous les Marocains et l'exemple c'était de donner notre sang et c'est le minimum qu'on puisse faire entre autres. Après il y aura d'autres actes inchallah اللي غنديرو مع اللعابه، mais le premier geste هو نحتو الدم ديالنا et on encourage tous les Marocains à donner leur sang parce que c'est important. Il y a beaucoup de blessés et on sait que le sang est important dans ces conditions. Donc voilà, Allah yarhamhum li matou, ou pour les blessés on a une grande pensée pour eux, pour leurs familles, et on va être solidaires comme tout le temps. Le Maroc, on a toujours été solidaire dans les moments difficiles. Inch'Allah. السلام عليكم ورحمة الله. أجلت الجامعة الوطنية لكرة القدم مباراة المغرب وليبيريا في الجولة الأخيرة من التصفيات المؤهلة لكأس إفريقيا 2024، وذلك إثر حادث الزلزال الذي تعرض له المغرب الجمعة مساء على الساعة 11:10 و10 دقائق.